مساكم الله بالخير. المهتمين بأمور السيارة خلوكم معي، وهذا المقطع مهم لكم. طبعا شاء الله سبحانه وأنا أمشي بالخط بسيارتي، واحد دخل على الكتف، ضرب حجر وجت على القزاز، وصار عندي كسر بالقزاز. وصرت أبحث عن إصلاح زجاج السيارة، فبحثت وصلت بأمازون بالمواقع الأجنبية عن هذا المنتج ويند شيب كيت. هي مجموعة لإصلاح الزجاج اللي هو تكون على شكل نجمة، أو القطع الصغيرة اللي الضربات اللي تكون في الزجاج. أبي أعمل معكم الطريقة حبة حبة من قبل المعالجة وبعدها، وبعلمكم المنتج هذا وين موقعه وطريقته، وبعلمكم خطوات العمل. هي تجربة بالنسبة لي جديدة، يمكن مرت عليكم، لكن نصير مع بعض ونشوفها. أشكال الكسور اللي أعالجها بالسيارة أنا ستارز. هذه الكسر اللي عندي، بإذن الله أنا. هذه طريقة الإصابة. أول خطوة أسويها أمسح المنطقة وأحاول أنظف كل الرمل أو كسور الزجاج الصغيرة اللي تكون داخل الضربة هذه. الكت أول شيء الفراشة أحطها بنصف المكان 100%، وأشيك من جوا. الثانية مادة الرغوية، وهذا الحاقن والشفرة، وعندي بلاستر أوريكم الحركات كاملة، وهذا ساحب الهواء. شوفوا أتأكد وأثبتها بالطريقة هذه، وأتأكد أنها بالعمق. شوفوا بعمق الإصابة. شوفوا بالسنتر. شوفوا هذه الربر، وفيها ربر داخلي أدخلها بالشكل هذا إلى ما تلامس الزجاج كذا. بعد ما دخلت الربر ولامس الزجاج مباشرة، عمل الخطوة الثانية اللي الإصبع اللي يطلع فيه الهواء بعد حقنها بالزجاج. بما أن الإصابة عندي شوي كبيرة، فأحط 7 نقط. أكبس المزلاج هذا إلى آخر شيء، إلى ما يطلع معي صوت، بعد ما إلى ما يصل آخر شيء. بعدين أفكه ثاني مرة عشان أطلع الهواء اللي موجود داخل. بعد 10 دقائق حرصت أن يكون وجه السيارة باتجاه الشمس، عشان الأشعة فوق البنفسجية تتعامل مع نفس المادة هذه. بعد ما فكيتها حطيت البلاستر هذا لمدة 10 دقائق ثانية، بعدين تكون في المرحلة الأخيرة عندي استخدام بعد 10 دقائق الأخيرة فك البلاستر. لا إله إلا الله. شوف خليني بس أحكي الشكل. وين الشكل؟ شوفوا ما شاء الله، هذا المنتج يستحق